السلام عليكم، مرحبا بكم. لا لوسون تاع اليوم هي كيف نوريكم كيف تخدموا ان كاري ولا ريكتانغل باش تخدموا به. تقدروا ان كوربي كاري ولا تخدموا به ان تابي ولا تخدموا دي بلاد دي كوفرتور. لو كاري نخدموا به بزاف حوايج. نبداو على بركه الله. لازم لنا الصوف صا ديبون شكون حين تخدموا. انا حاب برك نوريكم ديت لا فيسيل، يقولوا لها كوردون اوسي. تحبوا تخدموا ديكوفيرت سا ديبون نتوما شاكو حابين واش من الصوف اللي تستعملوا اللي حبيتو تخافيلو لا لين لا غروس لين لا فيسيل سا ديبون شاكو حاب تخدموا لا لين فين ل كوطون بيرلي سا ديبون. انا ديت لا فيسيل باش تشوفوا الخدمه باش تبان لكم شويه. واذا كنتو ديبيوتونت لازم تخدموا بصوف خشينه باش تقدروا صوف خشينه كروشي خشين باش توالفوا، ومن بعد كي توالفوا خدموا بلا لين اللي حبيتو. فوالا الوغ باش نبداو لو كاري واش لازم لنا؟ لازم نديرو لا شينات. انا نحب نخدم ان كاري دو 23 سنتيمتر. الوغ باش ندير 23 كاري دو 23 سنتيمتر خدمي شينات فيها 23 سنتيمتر. لا شينات وريت لكم ديجا كيف درنا لي ليسون اللي جازو، وريت لكم كيف نديرو لا شينات، بصح معليش نعاود نوريلكم. لا شينات نبداو بين بوكل. نتوما ديروا ان نو هكذا باش يجيكم ساهل هكذا، ودخلوا لو كروشي تاعكم فيه وتجبدوا صيروا، ومن بعد تخدموا دي ماي اون لير هكذا، دي ماي اون لير. هاي اللي نعملو جوتي ونديرو نزيدو ان جوتي ونديرو نخدمو حتى نلحقو لا ديمونسيون اللي حبيناها، الطول اللي انا حبيتو. انا نحبها 23 سنتيمتر. الوغ نخدم ومن بعد عيني هي ميزاني نرفد الميترا ونشوف حتى نلحق 23 سنتيمتر. فوالا هكذا توجور ان جوتي ونخرجو ان جوتي ونخرجو، وتوجور كيما قلت لكم لو كروشي يكون لو باك تاعو للتحت. ما تنساوش لو كروشي لو باك توجور تاعو للتحت، ما يطلعش لو باك للفوق ما يجي الكوتي توجور للتحت. فوالا وهي دو بريفيرونس تخدموا بهاد لي كروشي اون تاع لاسي مخدومين بالحديد، هايلين يعاونوكم بزاف في الخدمه. كاين تاع الحطاب، كاين تاع السيليكون، كاين هادوك اللي شارو فيهم الضوء، كاين بزاف لي كروشي. بصح انا جو بريفير هادو يساعدوكم بزاف في الخدمه. ils sont faciles شغل يعاونوكم تخدموا خدمه شابه وما تجيكمش ديفيسيل. نرفد بمتر روبان تاعي ونشوف نكيل ونشوف نقيس نشوف اذا لحقت 23 سنتيمتر. فوالا هكذا شوفوا راني جوست. الوغ انا شوفوا هكذا 23 سنتيمتر. دركا واش ندير؟ نسحق 23 سنتيمتر هادو هما. الوغ دوكا باش نطلع واش ندير؟ توجور نزيد اون ماي هذيك لا ماي اللي تدور، خاطر لو كان دوكا نخلو هكا وندورو الاخر تاعنا ينقص ما يوليش 23 سنتيمتر باسكو هذه الدور. الوغ حنا حسبنا جاونا سا ديبون شحال من ماي جاتنا 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 ماي ابوبري 26 ماي ابوبري. الوغ هادو لي 26 ماي نزيدو اون ماي. هاد لا ماي ما نحسبوهاش باسكو ندورو بها هكذا ونخدمو باش حبينا نخدمو بلا دومي بريد بلا بريد كيما حبيتو، ماي سيري كيما حبيتو، دوبل بريد كيما حبيتو. انا نخدم بلا ماي سيري باش يجيني لو كاري تاعي مزيان باسكو نحب ندير اون باز تاع كورباي نحب نديرها كاري. فوالا واش نديرو؟ هذا ما نحسبوش وندخلو في لا ماي اللي قدامها الاولى ما نحسبوهاش وندخلو في لا ماي اللي قدامها. الوغ لا ماي سيري واش نديرو؟ ندخلو في لا ماي نديرو ان جوتي نتجبدو الخيط نديرو هكذا ونزيدو ان جوتي ونتجبدو كلش. نعاودو لا ماي سيري كنا درناها ديجا في بليزيور لوسون، معليش نعاودو في اعاده افاده. ندخلو الكروشي تاعنا في لو ميليو تاع لا ماي نديرو ان جوتي هكذا نتجبدو هكذايا نزيدو ان اوتر جوتي ونجبدو
وهي رايحه حتى نكملوا الخدمه تاعنا كامل. ندخلوا لو كروشي في لا ماي في لو ميليو تاع لا ماي، نديرو ان جوتي ونجبدو، ندخلوا لو كروشي في لو ميليو تاع لا ماي، نديرو ان جوتي ونجبدو حتى نكملوا كامل لا رونجي تاعنا، حتى نلحقوا لهنا نكملوا لا رونجي تاعنا. فوالا هكذا شوفوا حتى نكملوا لا رونجي تاعنا. دوك نكملها ونولي ليكم ان شاء الله بربي. استغفر الله ولا حول ولا قوه الا بالله. راني لحقت لافان، هاي ليك خدمتها. شوفوا راني خدمت لافان، خدمت كاع لا رونجي. هاي ليك دوك واش نديرو، نطلعو بواحد هكذا بأون ماي، نطلعو بأون ماي وندورو هكذا. فوالا ونكملو الخدمه تاعنا، ونكملو الخدمه تاعنا. هذه لا ماي الاولى ما نخدموش فيها، شوفوا هاد لا ماي الاولى ما نخدموش فيها، نخدمو في لا ماي الدوزيام. هكذا طلعنا بواحد، درنا اون ماي طلعنا بها. لا ماي الاولى ما نخدموش فيها، نخدمو في لا ماي الدوزيام كيما مالفين. هكذا ندخلو في لا ماي، نديرو ان جوتي ونتجبدو، نقعدو نخدمو غير بلا ماي سيري. فوالا هكذا حتى نكملو لا رونجي تاعنا ونخدمو الطول اللي حبينه. انا حبيتو 23 سنتيمتر على 23 سنتيمتر. فوالا نخدمو شحال حبينا، هكذا نقعدو رايحين مولين رايحين مولين حتى نكملو الطول اللي حبينا. دوك نوريلكم كي نلحق لا رونجي، كي نكمل هاد لا رونجي نزيد نوريلكم لا دوزيام فوا كيفاش تطلعو، ومن بعد نوريلكم لوفراج كي نكملو كيفاه يولي. راني خدمتو، هاولي كملت لا دوزيام رونجي. شوفوا كما راكم تشوفوا لحقت لافان. نزيد نطلع بأون ماي، وديروا في بالكم ملي حاجه لازم لي ماي بديتو زعما نقولوا ب 24 ماي، لازم كاع لي رونجي يكونوا فيهم 24 ماي، ماشي اون رونجي 24 اون رونجي 23 يجيكم بعد داك الكاري تاعكم معود يبدا ينقص ويزيد ينقص ويزيد. الوغ نتوما المبتدئات ولا المبتدئين اللي هذا وين بديتو الكروشي، اشاك فوا حسبوا لي ماي تاعكم باش هكذا ما تغلطوش حتى يتوالفوا الخدمه وتوالفوا، ومن بعد تولوا تخدموا اوتوماتيكمون بلا ما تغلطوا. انا راني طلعت هنايا بأون ماي، شوفوا كما قلت لكم من قبيل طلعت بأون ماي. هايدي كيفاه اون ماي، طلعت بأون ماي ومن بعد ندور ونكمل نخدم لا رونجي تاعي. وقلت لكم بلي هاد لا ماي الاولى ما تتحسبش، هاد لا ماي الاولى ما تتحسبش، نخدمو في لا ماي الدوزيام. فوالا هكذا نكملو كامل لا رونجي تاعنا كيما وريت لكم حتى لافان بلا ماي سيري، ونطلعو القيس اللي حبينا. دوك انا نكمل هكذا ونوري لكم لي 23 سنتيمتر كيف يجو كاري. فوالا البنات هاوليك راني كملتو، هاولي كاري تاعنا. شوفوا هاوليك. واش حبيت نقول لكم، حبيت نقول لكم اذا حبيتوا كي تحبوا تجيكم خدمه مزيره، قد ما تسخروا لو كروشي، قد ما يكون كروشي صغير قد ما الخدمه تجي مزيره. كي تحبوا تجي رخيفه كبروا الكروشي. انا هنايا في هذا راني خدمت 4 ملم كروشي تاع 4 ملم. نتوما اذا حبيتوا تجيكم رخيفه تقدروا تزيدوا تاع 5 6 7 سا ديبون شكون حابين. بوغ لو تابي مليح تجي خدمه بهاد الولاد تجي خفيفه، الوغ ديروا ان كروشي تاع 6 و 7 حتى 8 تقدروا تلحقوا حتى 8. بصح بوغ فار دي كورباي ولا يلفو ميو تجي الخدمه مزيره كيما هادي. شوفوا خدمه زيره واقفه باش توقف لكم الخدمه، باش تجي كورباي شابه واقفه. فوالا البنات راني كملت كما قلت لكم راني كملت لو كاري تاعي. دوكا تقدروا تخلوه هكا وتغلقوا، وتقدروا ديروا اون فينيسيون. باش نديروا اون ماي كولي تو تور تاع
هاد لو كاري تاعنا. وريت لكم كيفاه ديروا ديجا لا مايكولي اوتور تاع لوفراج، درناها فلورون. دوك نعاود نوريلكم كيفاه نديروا في لو كاري. هي حاجه سهله. فوالا هكذا ندخلوا في هاد لا ماي اللي هنايا ونديروا ان جوتي وندخلوا هنا. عاودوا ندخلوا في هاد لا ماي الاولى، ديروا ان جوتي ونجبدوا الخيط تاعنا وندخلوا في لا بوكل ديريكتومون. فوالا بلا ما نديروا ان جوتي. نزيدوا الدوزيام ندخلوا هنايا. هنا شوفوا يجيكم شويه ديفيسيل باسكو شغل الخدمه راهي معوجه، لي ماي راهم دغوا هكا واقفين وحنا نخدموا على الحواف تاعهم على لي كوتي تاعهم، تسمى الخدمه تجيكم شويه ديفيسيل. مي مع الوقت توالفوا وتعرفوا وين لازم تدخلوا الكروشي تاعكم واش ديروا كيفاه تخدموا. فوالا هكذا باش تكون عندكم اون فينيسيون شابه. كي تكون خدمه مزيره تجي واقفه بزاف وبصح تجي واعره ديفيسيل باش تخدمي. فوالا البنات هكذا شوفوا كامل نخدموا لو تور كامل، نخدموا هكذا كاع هاد لو تور كامل، لو تور نخدموا حتى لهنا حتى نلحقوا لهنا. كما قلت لكم نقطه البدايه هي نقطه النهايه، نخدموا كامل. نخدموا بون مايكولي. لا مايكولي راني فهمتكم كيفاه تدخلي الكروشي تجبدي الخيط وتدخلي ديريكت في لا بوكل تاعنا. فوالا دوك انا نكمل ونوري لكم كيفاه لوفراج كي يكون فيني. فوالا فوالا البنات راني كملتو لوفراج، راني كملتو. ها راني درت كاع لو تور هكذا. شوفوا لا فينيسيون تاعو، شوفوا شحال جا شباب بيان فيني. دركا راني لحقت لهنا لافان باش نوري لكم كيفاه نغلقو. نكمل هاد لا ماي اللي مازالت لي هكذا. جو في لا ميم شوز ومن بعد ندخل هكذا. كاسكو جو في نقطع لو فيل تاعي هكذا، ندخل الخيط هنايا جو سير. فوالا تو سامبلومون يا با بلو فاسيل، ما كاش حاجه سهله. هايديك هذا هو لو كاري تاعنا. فوالا انا كملناه. واش حبيت نقول لكم بلي هذه هي لا ميثود لا بلو فاسيل باش نخدموا ان كاري ولا ان ريكتانغل. هذه هي لا ميثود لا بلو فاسيل. كاين بليزيور ميثود، هذا وريت لكم لا ميثود لا بلو فاسيل. ومن بعد نزيد نوري لكم لي زوتر ميثود اللي نخدموا كيف نخدموا ان كاري ولا ان ريكتانغل ولا على دان دياغرام. لازم نعرفوا كيف نقراو ان دياغرام. دوك انا بديت لكم بلا ميثود لا بلو فاسيل، ومن بعد تكفي الكور الجاي ان شاء الله بربي في فيديو الاخرين ان شاء الله بربي نوري لكم كيف تقراو ان دياغرام، كيف تخدموا ان كاري على دان دياغرام، ان شيما ولا ان ريكتانغل ولا نيمبورط كال شيما تقدروا تقراوه وتبداو تخدموه سون بروبليم. ما لا نقول لكم خليكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو لا بروشين فيديو ان شاء الله. ما تنساوش تابوني ولا شان تاعي اذا عجبتكم خدمتي، وديروا لي دي جام، بارطاجيو سيل فو بلي، ليسي موا دي كومونتير ملاح ولا ماشي ملاح، عجبتكم الخدمه ولا ما عجبتكمش الخدمه. جو ريبون ا تو لي كومونتير. ما فهمتش كاش حاجه راني هنا نعاود لكم، يا با سوسي. عندكم ان تروك vous voulez le faire زعما ان تابي ولا ان تروك اون كروشي حبيتو تخدموه ما عرفتوش تخدموه قولولي نديرو معاكم. يا با سوسي. حبيتو اون بريفي حبيتو هكذا هنا في لاشين يوتيوب كيما حبيتو. ما لا نقولكم بقى على خير، نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله بربي.